قاعد يقول عن الشعب الكويتي انه والله هذا شعب مكاري، هذا والله اتمنى اسمع هذا الكلام بالفعل عشان احط اصابعي بعيونه. طز بشنب رجال ما يفتخر فيك، وطز بشنب من خان ارضه وخان. نعلن اننا نسعى الى الارادة والى الحرية والى الكرامة والى الحكومة المنتخبه الذي ياتي رئيسها من رحم صناديق الاقتراع. كفو ما جابها من ورا فلان، فلان حول عليها من السما في قنيبه. احنا احرار، ومتى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرار؟ اب كنت قل لي من بقى ما هقى فيك، حتى زمانك قال هذا زمانك. وانا اعرف حرصكم وايمانكم العميق بدستوركم. اذن هي الحرية، هي الكرامة، هو الدستور، هي الارادة. وليحفظ الله الكويت وشعبها من كل مكروه، وعاشت الامة، وعاش الدستور، وعاشت الكرامة، وعاشت الوحدة الوطنية. عليك شلون نقدر نخليك، الله عليك شلون نقدر نخليك، الله عليك شلون نقدر نخليك.